فرد فيكم عن حقه ينام. نبوات العراق نزلنا الاعتصام تقولون فيهم قبيح الكلام. عار بعار بألف ألف عار، فما كان قيلك إلا غبار، وصوتك يشبه صوت الحمار، وصوتك يشبه صوت الحمار، فما هن إلا شريفات أخير. لسان حالهم يا ناقديني، هل تعرفون من أنا؟ أنا لبوة تزأر في الميدان، زئيرها يخيف القطعان، أنا اللبوة بألف أسد، أنا التي لا تخشى أحد، أناصر أخوتي بجبل أحد. كحب زليخة ليوسفها همت حبا بهذا البلد، أنا من عشقة العراق، أنا التي لا يهزها نعاق، أنا العظيمة بنت العظام، أنا التي لا تهتز بالكلام. العرب إذا عظمت شيء أنثت وأنا أنثى، العرب إذا عظمت شيئا أنثت وأنا أنثى، لذلك سميت الثورة بثورة.